اوعى تنسى انك غريب، اوعى تنسى انك غريب، والغربة عبارة عن مرور في ارض الغير، مرور في ارض الغير، ملاش حاجة هنا، لكن انا مش من هنا، ده هنا ايه؟ عالم ثاني، لا مال ولا جاه ولا غنى، انا ليا وطن تاني. ده الانسان العاقل، العاقل اللي يمتلي بفكر الغربة، انا غريب ونزيل، انا عابر في ارض غريبة ماليش حاجة فيها، دعنا نمر في ارضك. دعنا الغلط الكبير ان الانسان بينسى ان هو عابر في ارض غريبة ملوش شيء فيها، فبيبتدي يبني ويعلي بالامال هنا. حتى اللي ما عندوش بيبني ويعلي بالافكار، بيبني قصور في الخيال ويقول هعمل وهسوي وبكره وبعده والسنه الجايه، كل ده كلام، كل ده كلام غرباء ونزلاء مثل كل ابائنا، ايامنا كالظل على الارض. عايز اقول الارض ملناش فيها حاجه، ارفع عينيك، خلي ربنا يقول لك ارفع عينيك، ميراثك مش هنا، نصيبك مش هنا، مش هنا. لما الواد قال اديني نصيبي، ده النصيب الارضي، راح بدده. اما الانسان العاقل يقول نصيبي هناك، ونصيبي هنا هو رب المجد يسوع. انا لقيت الكنز واشتريت اللؤلؤه اللي عشانه بعت مليح. انا مسافر على السماء، ما عاد شيء في الدنيا يلهيني، ده حبيبي هو اللي سبيني. انا مسافر على السماء، المؤمن لا تلهيه شهوه ولا يلهيه منظر في العالم، المؤمن اللي مسافر على السماء سهران صاحي، صاحي امام مجد الله. لكن عايزين السكه اللي الملك عاملها لنفسه، السكه اللي ما فيهاش مطبات، ما فيهاش عثرات، ما فيهاش منحدرات، السكه اللي عاملها ابونا السماوي، اللي مهدها بايد عاليه، اللي وعد وقال انا اسير قدامك والهضاب امهد، اكسر مصراعي النحاس، مغاليق الحديد ايه اقصف، السكه اللي حيمشي هو قدامنا فيها، انا اسير قدامك. ميه العالم ما ترويش، في طريق الملك نمشي، لينا سكه تاني برا البلد، برا العالم، لا نميل يمينا ولا يسارا، نمشي باستقامه حتى نتجاوز تخومه لغايه ما نسيب ارضك، يعني ايه؟ يعني نطلع من العالم.